أعزائي الطلاب، أعزائي الطالبات، سنتكلم في هذه المحاضرة عن أداء الكمبيوتر ومدى تأثير هذا الأداء على الكمبيوتر، وأيضا على التطبيقات، وأيضا على العمليات التي يقوم بها الحاسوب. سنتكلم في هذا الموضوع عن الإيفالويشن لأداء الكمبيوترات، وكيف يحدث تطوير هذه البرفورمانس والتكنولوجيا التي تؤثر في هذا التطوير. إضافة لذلك سنتكلم عن النقطة الثانية اللي هي مصفوفة البرفورمانس أو مصفوفة الأداء للكمبيوترات، وهي ما هي كيف نقيس هذا البرفورمانس. ثم نتكلم عن عملية المقارنة بين الآلات أو أجهزة الكمبيوتر بالنسبة للإيش من حيث البرفورمانس والأداء. نتكلم أولا عن عملية الإيفالويشن بالنسبة للأداء الكمبيوتر. طبعا هنا يلعب دور كبير جدا، أو التطوير الحالي يحدث بالنسبة عشان نحسن في الأداء لابد من عملية تقوم الشركات المصنعة للكمبيوترات بعملية التطوير والتحسين في الديزاين لنحصل على برفورمانس أفضل. ولذلك نلاحظ أنه مع تطور الكمبيوترات أن الكوست بالنسبة للكمبيوتر بشكل مستمر يحدث له تراجع بشكل كبير ويقل تكلفة الكمبيوترات، بينما أن البرفورمانس يتحسن بشكل كبير لأنظمة الكمبيوتر، وإضافة لذلك الإمكانيات لهذا الكمبيوتر، وهذا تزداد بشكل كبير بشكل مستمر. طبعا لو لاحظنا بالنسبة للكمبيوترات نلاقي انه احنا الان اللابتوبز اللي نستخدمه حاليا قوته وامكانياته ممكن تكون مقابلة او مكافئة لامكانيات الكمبيوتر الخاص الميني فريم الخاص بالاي بي ام قبل اللي كانت تستخدمه قبل طبعا 15 سنة. اضافة لذلك انه الابليكيشنز اللي نحتاجها اليوم او يحتاجها المستخدمون بشكل كبير، او الاحتياجات المجتمعيه بشكل كبير، تتطلب ايضا يكون معنا مايكرو بروسيسورز بامكانيات عاليه. ومن هذه التطبيقات في عندنا عده تطبيقات، في من ضمنها الايمج بروسيسنج، اضافه لذلك اللي هي عروض ثلاثيه الابعاد، اضافه لموضوع السبيتش ريكوجنيشن، وايضا الفيديو كونفرنسنج. هذه كلها تحتاج الى امكانيات عاليه من البروسيسنج لانها تتعامل ايضا مع الفيديو. اضافه لذلك المالتي ميديا اوثرنج وتعديلات المالتي ميديا والفيديو، وهذه الاشياء كلها تحتاج الى ايضا امكانيات عاليه من انظمه الكمبيوتر والمايكرو بروسيسور. إضافة لذلك من ضمن التطبيقات اللي هي تطبيقات الملاحظات التي ممكن تكون على ملفات الصوت وأيضا الفيديو. من ضمن الأشياء أيضا التطبيقات، وطبعا هذه على سبيل الإكزامبلز وليست على سبيل الحصر. أيضا عملية السيموليشن موديلينج، هذه أيضا من ضمن الأشياء التطبيقات التي تحتاج إلى إمكانيات أيضا عالية من المايكرو بروسيسورز وتحسين في التكنولوجيا بشكل مستمر. طبعا الشركات بشكل عام يزداد احتياجاتها بالاستخدام بروسيسورز عالية وبإمكانيات عالية أيضا لعملية معالجة قواعد البيانات، وأيضا لدعم الشبكات المستخدم الكلينت سيرفرز. وأيضا هذا الأمر طبعا هذه السيرفرات استطاعت أنه تستبدل بدل استخدام المراكز الميني فريم الكبيرة التي كانت تستخدم سابقا، فهذه يعني استبدلت هذه الإمكانيات السيرفرات اللي ببروسيسورات عالية، فعملت استبدال لهذه الكمبيوترات الكبيرة وأيضا المراكز الكبيرة. إضافة لذلك وجدت الآن عملية الخدمات من الكلاود كومبيوتينج. الكلاود كومبيوتينج هذا قدم خدمات كبيرة من خلال إيجاد بنوك من السيرفرز ذات الإمكانيات العالية، والتي تقدم أيضا خدمات للمستخدمين بشكل كبير جدا. وأصبح يعني لأنه التطبيقات المعظم ممكن تستخدم تطبيقات عبر الكلاود، وإحنا طبعا نستخدمه هذا بشكل كبير، من ضمنها اللي هي الجوجل درايف، الإيميلز، هذه كلها تعتبر كلها من الخدمات التي تقدمها
شبكات الكلاود، فأنت تستخدم هذه الشبكات في على سيرفرات أخرى. طبعا هذا الأمر يقودنا، هذه الإمكانيات والمتطلبات من إمكانية البروسيسور تقودنا إلى كيف إنه هذه التكنولوجيا، كيف ممكن نطور هذه التكنولوجيا بحيث نحسن من أداء الكمبيوتر أو نحسن من أداء سرعة المعالجات أو المايكرو بروسيسورز. طبعا التكنولوجيا تتضمن أشياء كثيرة، وتم إدخال أشياء كثيرة مع ظهور بنتيوم والكذا. دخلت بعض التكنيكس أو بعض العمليات التي تبنى في الكنترول يونت من أجل تطوير هذا الكمبيوتر. طبعا هذه بعض التكنيكس اللي استخدمت وبنيت أيضا في داخل الكنترول يونت من أجل تحسين أداء الكمبيوتر وإعادة ترتيب الكمبيوتر البرامج بشكل آخر غير ما يكتبها المستخدم، بحيث يكون تنفيذها بشكل أسرع جدا. من هذه التكنيكس أول حاجة نتكلم عليها اللي هي البيبلايننج. طبعا البروسيسور قبل وجود هذا التكنيك أو هذه التقنية كان يشتغل بحيث أنه ينفذ على أمر، ينفذ المايكرو بروسيسور على أمر للبرامج. بينما مع وجود البيبلايننج دخل عملية إمكانية أنه ممكن ننفذ أكثر من أمر في وقت واحد. وطبعا الشركات على سبيل المثال AMD عندهم في البنتيوم 3 كان عندهم 9 بيبلايننج تقريبا لتنفيذ هذه الأوامر. يعني أنت ممكن تنفذ 9 أوامر في نفس الوقت. طبعا هذه العملية بتعدد البيبلايننج تسمى سوبر سكالر اكسكيوشن، وهو تنفيذ السوبر سكالر بحيث أنه هذه التقنية تعتمد على تعدد البيبلايننج بشكل كبير، بحيث يمكن من تنفيذ البرنامج بشكل أسرع. فهنا بيكون في عندك حسب التكنيكس أو حسب الشركة المصنعة لهذا البروسيسور فتزيد كم عدد البيبلايننج. وهذا طبعا ظهرت عملية الفكرة منذ تقريبا بنتيوم 2 هذه التقنية. ثم ظهرت أيضا تقنيات أخرى من ضمنها اللي هي الثلاثة التقنيات التالية اللي هي نسميها البرنش بريدكشن. وهذه أيضا طبعا يتم فيها انه في خلال الكمبيوتر يتنبأ بالتفرعات، فاذا وجد تفرع انه يعيد ترتيب او يعيد جدولة هذه الأوامر بحيث يكون اسرع بدل من القفز من تفرع الى اخر، فان المايكرو بروسيسور والكنترول يونت في المايكرو بروسيسور تعيد ترتيب هذه الاوامر او الانستركشن بطريقة معينة وتجدولها بحيث تكون اسرع في عملية التنفيذ. من ضمن أيضا التكنيكس اللي هي الداتا فلو أناليسيس، تحليل تدفق البيانات. طبعا هذه العملية يتم فيها تأجيل تنفيذ بعض الأوامر التي تعتمد في بياناتها على أوامر أخرى، بحيث تنفذ هذه الأوامر، وعند تنفيذها يتم تنفيذ هذه الأوامر التي تعتمد نتائجها على الأوامر هذه السابقة. هذا التكنيكس البرنش بريدكشن والداتا فلو اناليسيس قادنا الى السبيكوليتيف اكسكيوشن اللي هو عمليه التنفيذ الذكي او يعني اللي هو بيكون فيه نوع من الذكاء. فهذا بيعمل عمليه يساعد في عمليه تنظيم البرامج او المايكرو انستراكشنز اللي نسميها طبعا في داخل الكنترول يونت تسمى مايكرو انستراكشنز، وهذه بيكون تنظيمها بشكل افضل من خلال هذه التكنيكس الثنتين. طبعا هذا الثلاث التقنيات تسمى دايناميك اكسكيوشن، وهذه طبعا التقنيات ايضا زي ما قلنا تبنى في داخل الكنترول يونت من اجل تحسين اداء الكمبيوتر بشكل كبير. طبعا لازم ننتبه هنا إلى أنه رغم عملية زيادة في سرعة المايكرو بروسيسور إلا أن هناك معوقات أخرى. نتكلم عن موضوع اللي هي البرفورمانس بالانس، واللي هي إيش المعوقات اللي أدت أيضا إلى عرقلة زيادة سرعة أنظمة الكمبيوتر. طبعا نحن نلاحظ أنه الكمبيوتر يزداد من ناحية السرعة الميموري زيادة حجمها، لكن هناك مشكلة اللي هي سرعة الذاكرة. طبعا هذا يؤدي إلى إيش عرقلة طبعا النظام بشكل عام. وإضافة إلى ذلك أيضا بعض الناقلات هذه أثرت ولعبت دور كبير في عملية العرقلة في البرفورمانس. طبعا نلاحظ هنا من خلال هذا المنحنى أنه إلى تقريبا إلى عام 2000 أنه ما زالت كانت عملية
التحسين في عملية سرعة المعالج تزداد بشكل كبير، بينما سرعة الذاكرة تكون ما زالت يعني تمشي بشكل بطيء جدا. ولذلك طبعا كان لابد من حلول وواجهات أخرى بحيث يستطيع أنه نصل أو نمكن المعالج من عدم الانتظار الذاكرة بشكل كبير، وبحيث أنه يكون السيستم أكثر سرعة. كان ذلك طبعا من خلال إيجاد بعض الليفلز اللي هي إيجاد الكاشز في داخل الذاكرة. طبعا هذا في منتصف التسعينات بدأوا في إيجاد هذا الليفلز، بدأ من الليفل الكاش 1 ثم الكاش 2 ضمن شريحة المعالج. وطبعا هذا الأمر كان له دور كبير في تحسين الأداء. رافق هذا التحسين إيجاد أيضا بعض الحلول لعملية تحسين الأداء نظام الكمبيوتر، من ضمنها كيف احنا ممكن نخلي عملية السعات أو العرض البتات أكثر وايدر دين ديبر، يعني بدل ما يكون حجمها كبيرة نخليها تكون بدل ما تعطينا 16 بت يكون أكثر من 16 بت، 32 64 بت في نفس الكليك، في نفس الكلوك بالس. إضافة لذلك عملية الواجهة زي ما قلنا اللي هي ظهور الكاش، فحسنوا في عملية تحسين الكاش، إيجاد الكاش اللي هي الكاش 1 والكاش 2، حتى أصبح الآن مثلا عندنا بالنسبة لي في الكورز إنه الكاش 1 والكاش 2 ضمن الكورز، وما عدا الكاش 3 هي اللي أصبحت مشتركة بين الكورز كاملة في داخل المايكرو بروسيسورز. أما لكل كور بيكون في معه كاش 1 وكاش 2، فهذا طبعا يحسن من أداء الكمبيوترات بشكل كبير. هذه من ضمن الأشياء. إذن إضافة إيجاد المالتي كورز، وإيجاد أيضا المالتي كاشز، تعدد الكاشز، حتى وصلت الآن إلى الكاش 1 كاش 2 كاش 3. وطبعا هذا أدى إلى عملية قلل من عملية رجوع الكمبيوتر للذاكرة بشكل كبير، لأنه إيجاد الكاش فيخلي البروسيسور يتعامل بشكل أكثر مع الكاش، بدل ما يذهب يأخذ البيانات من الكاش من الميموري أو الرام، فهذا بيقلل سرعة النظام بشكل كبير. إضافة لذلك المشكلة الأخرى اللي هي مشكلة الباسز، أوجدوا لها حل من خلال إيجاد هرمية للباسز، بدل ما يتعامل المايكرو بروسيسور مع باسز بطيئة فيخلوه يتعامل مع الباسز اللي هي إيجاد باسز عالية السرعة بحيث يتعامل معها ويتم نقل البيانات فيما بعد للباسز الأقل سرعة أو للأدوات التي نستخدمها واللي بتكون مركبة أو على باسز بطيئة. فإذا أوجدوا هاي باسز مرتفعة بالتعامل مع المايكرو بروسيسور، وأيضا ما خلوش الباسز القديمة تتعامل مع البروسيسور بشكل مباشر، وإنما تتعامل بشكل هرمي مع البروسيسورز السريعة. إضافة إلى ذلك أنه هناك بعض الأدوات أيضا لا نحصرها على الرام لكن هناك أيضا الأكسسوارز الأخرى أو الأدوات الأخرى المستخدمة مع هذا النظام، اللي هي الماوس والكيبورد والسكانر واللايزر بشكل عام، هذه والهارد ديسك، كل هذه تلعب دور أيضا في عملية سرعة النظام بشكل عام. فهذا هنا مخطط يبين معدل نقل البيانات ومعدل البيانات في ثانية الواحدة بالنسبة لكل أداة من هذه الأدوات. واللاحظ طبعا هنا أنه الإيثرنت هي أسرع شيء لأنه تتعامل مع الشبكات بشكل كبير. اللي يليها الجرافيك ديسبلاي اللي هي الشاشة والأشياء هذه. إضافة إلى ذلك الواي فاي اللي هي نتعامل معها كشبكات وايرلس، وأيضا الهارد ديسك اللي يقوم عليها أساسها بشكل كبير تعامل أخذ البيانات وحفظ البيانات. وإضافة إلى الأوبتيكال ديسك فهذه بتكون أقل، كل ما نزلنا إلى بيكون هناك معدل نقل البيانات فيها أقل بشكل كبير. إضافة إلى التحسين في هذه المكونات كان هناك أيضا لابد من تحسين في عملية الشيب أورجانيزيشن والشيب أركتكتشر، يعني من خلال أنه عندك الآن كان فيه قانون مور أنه تطور وزيادة عدد الترانزستورات كل سنة تزيد، كل فترة وكل سنة تزيد مقدار الضعف هذه الشرائح. فهذا بالنسبة لزيادة عدد الترانزستورات، ولاحظ أنه كل مدى هي تزيد عدد الترانزستورات في
كل شريحة من هذه الشرائح. أيضا النقطة الثانية اللي هي الترددات أو سرعة الساعة أو الدورات اللي ممكن تنقل فيها أو تنفذ الأوامر الفريكوينسي، فهنا أيضا في زيادة لها. وفي أيضا في مرحلة من المراحل ثبتت إلى حد ما هنا بعد تقريبا قبل 2005 بدأت تثبت. الباور أيضا كان لها تأثير برضو، نحن لابد نقلل الباور لهذا للمعالجات، فلابد أيضا من عملية stabilization بالنسبة للباور بحيث يكون ما تأخذش باور كبيرة، فهذه أيضا ثبتت إلى حد ما. إضافة إلى ذلك بدأ يظهر منذ من 2005 تقريبا بدأت تظهر المالتي كورز، وهي تعدد البروسيسور في داخل بروسيسور واحد بدل ما نعمل بروسيسورات معقدة. هذا الأمر مكننا من أن نحسن أداء الكمبيوتر أو السيستم بشكل عام. إضافة لهذا الأمر نلاحظ أنه المالتي كورز، استخدام المالتي كورز هذا طبعا مكن من عملية تحسين أداء الكمبيوتر بشكل كبير، بحيث بدل ما نشغل أكثر من كمبيوتر ممكن نشغل عدة أنوية. وطبعا المالتي كورز زي ما قلنا أن هي تعدد وحدات اللي هي الحساب والمنطق، وتعدد حساب وحدات الفلوتينج بوينت يونت. هذا التعدد مكن من إنتاج العمليات بشكل كبير جدا، وزيادة معدل الساعة أيضا. فلا ذلك هذه الاستراتيجية أيضا مكنت خلت المصنعين بدل ما يعملوا بروسيسورز معقدة يعملوا بروسيسورز اعتمدوا على هذه الاستراتيجية، بحيث يكون معنا أكثر من بروسيسور في داخل المعالج، فكأننا معنا عدة معالجات في نفس الوقت، بدلا من أن يكون البروسيسور يعني واحد ومعقد أكثر. فهذا ممكن يؤدي إلى مشاكل في عملية الحرارة، في الطاقة، في أشياء كثيرة. إضافة لذلك إنه هذا مكننا من إيجاد أحجام كثيرة بالنسبة للكاش، فأصبح إنه الكاش ممكن تستخدم أكثر من مستوى أيضا، واستخدم زي ما قلنا إنه المستوى الأول والأول الثاني لكل كور منفصل عن الآخر، وأيضا الليبل اللي هو الثالث استخدم كمشترك أو قاسم مشترك لكل هذه الأنوية في داخل المايكرو بروسيسور. بعد أن تكلمنا على التكنيكس التي استخدمها المصنعون والتطويرات اللي حدثت في الكمبيوتر المايكرو بروسيسور بشكل عام، حنتحدث عن موضوع اللي هي مصفوفة الأداء. كيف ممكن نقيس الأداء هذا، وكيف نقدر نقول أن هذا الماشين أو هذا الكمبيوتر أفضل من هذا الكمبيوتر. فممكن في البداية نضرب مثال على الأداء من خلال لتوضيح هذه المفاهيم، من خلال ضرب أمثلة على طائرتين، البوينغ 747 والكونكورد، ونشوف طبعا هو هذا النوع من الطائرات عندها بعض الخصائص، انه 6.5 هاورز ممكن تمشي من الدي سي الى باريس، فتأخذ هذا الوقت، بينما الطائرة الكونكورد تأخذها 3 ساعات. في فرق هنا ايضا بالنسبة للسرعة، هذه 610 متر في بير هاورز، الساعة الواحدة بيكون 610، بينما الكونكورد بتكون أبطأ طبعا من حيث السرعة، فبتاخذ 1003 تاخذ طبعا اللي هي بتكون أسرع، صح؟ هذا عفوا النوع الثاني هي بتكون أسرع لأنها بتقطع في 1350 متر في الساعة الواحدة، فتكون هذه طبعا أسرع. مع وجود أيضا طبعا لأن هذه حجمها كبير، فبيكون عدد الباسنجرز حقها أو الركاب بيكون 470 راكب، بينما هذه 132 راكب. لو جينا نحسب الباسنجرز مع هذا بيطلع لنا هذه القيمة اللي هي العمود هذا اللي هو العمود الثالث مع العمود الرابع، هنحصل على العمود اللي هو الباسنجر في معدل السرعة. طبعا هل نقدر الآن نقول أيهما أفضل أو من حيث الأداء؟ طبعا هذا ما نقدرش نقوله بشكل مباشر، إلا أن نشوف أنه الطائرة اللي هي
بالنسبة اللي هي سرعتها أعلى، اللي هي بتكون إيش الطائرة الكونكور، من خلال لأنه قلنا سرعتها تقطع 1350 متر في الساعة. بينما من حيث الكاباسيتي وعدد الركاب يكون إيش هي الطائرة اللي هي البوينغ 747 بتكون ليش؟ لأنه عدد الركاب اللي تحملهم في هذا الوقت بتكون عبارة عن 470. فهذا ممكن نقول عليها اللي هي الباندويث، كم الباندويث حقها بيكون أعلى، بينما هذه سرعتها طبعا إيش أعلى. فهذا الأمر راح نوضحه أيضا من خلال هذا المثال بشكل أدق عشان يكون عندنا مفهوم البرفورمانس واضح. طبعا لتوضيح الأداء بين الطائرتين على هذا المثال وتوضيح الثروبوت وأيضا السرعة، هنتكلم الآن بشكل مفصل عن هاتين الطائرتين. طبعا بالنسبة للوقت لاحظنا أنه من خلال الجدول أنه وقت الطائرة اللي هي الكونكورد أنها في مقابل البوينغ كانت أسرع، فلاحظنا أنه هذا كان تقطع 1350 متر في الساعة الواحدة، بينما الأخرى طبعا بتكون كام 610 متر في الساعة. فإذا حسبنا ممكن نحسب كم الآن هذه أكبر من هذه، فنقسم القيمة هذه على الأخرى فنحصل على 2.2 times faster، يعني بتكون هذه 2.2 أسرع، اللي هي الكونكور أسرع من طائرة البوينغ. بينما بالنسبة لعدد الركاب اللي حملتهم البوينغ بتكون أكثر. فإذا هذا نعتمد اللي هو الثروبوت، اللي هو الثروبوت هو الخرج النهائي وعدد الركاب اللي وصلوا. فالثروبوت اللي بيكون بالنسبة الكونكورد بالنسبة للبوينغ 747 حيكون طبعا إيش أقل. فنلاحظ إنه البوينغ مثلا كم كانت ضربنا طبعا السرعة في عدد الركاب بيكون معنا هذا القيمة، نقسمها على القيمة اللي طلعت لنا أيضا في الجدول السابق على 178,200 اللي هي بير اللي قلنا عليها البي اللي هي بالنسبة للسرعة طبعا ضربناها قلنا بالباندويث اللي هي عدد الركاب اللي تنقلهم في الساعة تنقلهم في كل رحلة. فبيكون هنا طبعا لاحظ انه الثروبوت بيكون بالنسبة للبوينغ بمقدار الزيادة 1.5 تقريبا 1.6 تايمز فاستر. فإذا هنا بيكون هذا بالنسبة للبوينغ أفضل من إيش من الكونكورد من حيث الثروبوت، بينما هناك من حيث الوقت كانت الإيش الكونكورد هي الأفضل. فإذا خلاصة هذا الأمر إنه البوينغ عبارة عن 1.6 فاستر in terms of throughput، بينما الكونكورد بتكون في 2.2 في مسألة الإيش الفلاينج تايم اللي هو الوقت الطيران بتكون هذيك أسرع منها بهذا المقدار. إذا إحنا عملية لما نجي نناقش عملية البرفورمانس فنركز بشكل أساسي طبعا على موضوع الإيش التايم بالنسبة لي فور سنجل جوب أو في عمل وحيد مثلا، فنركز على التايم. نشوف الآن تعريفات التايم. طبعا التايم ممكن نعرفه بعدة طرق، وهذا يعتمد على ايش احنا نقيس بالضبط. فالتايم ممكن يكون نسميه ريسبونس تايم، اللي هو طبعا عبارة عن الوقت بين بداية إكمال العملية والتي تتضمن عملية بشكل عام اللي يقوم بها النظام، والتي تتضمن عملية time spent execution in CPU، هذا الوقت اللي هو الوقت اللي يأخذه التنفيذ في السي بي يو، إضافة إلى ذلك الوقت الذي يأخذه الأكسسنج للهارد ديسك أو للميموري الرام، أو أيضا انتظار البيانات اللي جاية من فين من الانبوت أو اوتبوت، وأيضا بعض العمليات الأخرى اللي هي ترتبط بهذا الأمر، وعمليات أيضا الأوبريتنج سيستم الأوفرهيد ومن ضمنها هذه العمليات اللي يقوم بها ايش الاوبريتنج سيستم. طبعا هذا ممكن نسموه ايضا بدل ما نسميه الريسبونس تايم ممكن نسموه اكسكيوشن تايم اللي هو وقت ايش التنفيذ. طبعا هذا التايم يختلف عن
الثروبوت يختلف عن الثروبوت من حيث التعريف. الثروبوت عبارة عن الوقت اللازم لإنجاز مهمة معينة في وقت معين. هذا بالنسبة للثروبوت، يعني كم ايش هذا الأمر. من ضمن التعريفات أيضا تعريف زي ما قلنا الجزء اللي هو خاص بالسي بي اكسكيوشن تايم، وقت التنفيذ. قلنا هو عبارة عن الوقت اللازم لتنفيذ عملية معينة أو مهمة معينة، مثل عملية تتضمن ضمنها عملية التايم اللي يأخذ البيانات من داخل الانبوت اوتبوت، وأيضا تشغيل بعض البرامج في داخل السي بي يو. هذا ممكن نسموه أيضا تسمية أخرى اللي هي سي بي يو تايم، تسموه يا اكسكيوشن تايم أو سي بي يو تايم. طيب كيف ممكن نقيس البرفورمانس بناء على التايم أو الاكسكيوشن تايم؟ هنشوف الآن كيف ممكن نقيس البرفورمانس. نفترض أنه for some programs running on machine مثلا أو كمبيوتر X، البرفورمانس كيف نقيسه؟ طبعا بيكون معنا عشان نقيس البرفورمانس لهذه الماشين بيكون عبارة عن ال1 على الاكسكيوشن تايم بالنسبة لهذه الماشين. هذا بيعطينا ايش؟ البرفورمانس لهذه الماشين أو لهذه الآلة. ممكن نقارن أيضا بين آلتين X و Y، فبنقول إنه X ممكن نقول إنه X is n times faster than Y. كيف نحسب هذا الكلام وكيف نأكد هذا الكلام؟ من خلال حسابنا للبرفورمانس. البرفورمانس اللي قلنا عليه اللي هو نحسبه من خلال الواحد على الاكسكيوشن تايم، فبيكون نحسب البرفورمانس للإكس، للماشين إكس وللكمبيوتر إكس، نقسمه على البرفورمانس للكمبيوتر واي، بيعطينا ايش؟ قيمة كم هو ال n اللي هي كم مقدار السرعة أو الكفاءة، بكم مقدار الكفاءة. نشوف مثال على ذلك. معنا مثلا الكمبيوتر A، هذا يشتغل ويشغل البرنامج ببرنامج معين يشغله ب20 ثانية، بينما الكمبيوتر B يشغل نفس البرنامج ب25 ثانية. يعني بشكل ممكن نقول ايش؟ ايهما اسرع؟ طبعا حيكون اللي ياخذ وقت اقل هو الاسرع، فاذا هذا الاي اسرع طبعا. ليش؟ لانه 20 وهذا 25. طيب بكم السرعه؟ كم مقدار هذه السرعه؟ فممكن نحسبها اللي هي 25 على 20. 25 على 20 بتعطينا ايش؟ 1.25. تمام. طبعا هنا قسمنا البرفورمانس هذا على هذا، فحصلنا على هذه 1.25. هذه بتكون مقدار سرعة الكمبيوتر اللي هو A. تمام. A بيكون is 1.25 times faster than الكمبيوتر B. أيضا هناك معاملات أخرى ممكن نقيس أو نقارن بين الكمبيوترات من حيث الأداء. هذه المعاملات ممكن اللي نسميها performance measurements matrix، مصفوفة قياس البرفورمانس أو المقارنة، أو نسميها comparing machines. كيف ممكن نقارن بين هذه الماشينز؟ طبعا من خلال هذه المصفوفة ممكن نقارن بينها من خلال الاكسكيوشن تايم. كل ما كانت سريع هذا الزمن طبعا، تمام، كل ما كان الأفضل كانت الأفضل. أيضا الثروبوت، من حيث الثروبوت أو الخرج البيانات اللي بتخرج بيكون معنا كل ما كان الثروبوت أفضل بيكون طبعا معنا ليش؟ هيكون أفضل بالنسبة لأداء الكمبيوتر. أيضا السي بي يو تايم ممكن نقارن من خلالها السي بي يو تايم، الوقت اللي يستخدمه السي بي يو في تنفيذ هذه البرامج. أيضا من خلال في هناك أيضا معايير أخرى استخدموها ومعاملات أخرى اللي نسميها MIBS، وهذا نسموه millions of instructions per second. كم في الثانية الواحدة ينتج ليش البروسيسور، وكم ممكن ينفذ في الثانية الواحدة من الأوامر، كم ممكن ينفذ أوامر في الثانية الواحدة. هذا برضو أحد العوامل يمكن نقارن بينهم بين الكمبيوترات. في أيضا معامل آخر وهو اللي هو من حيث عمليات الفلوتينج بوينت، يسمى
MFLOPS، وهذا millions of floating point operations per second. كم عدد يعني عمليات الفلوتنج بوينت في الثانية الواحدة. كل ما كانت طبعا عدد العمليات أكثر، كل ما كان المايكرو بروسيسور أو الماشين أو الكمبيوتر أفضل. علشان نقدر نتعامل مع هذه المصفوفة من المقاييس لقياس الأداء للكمبيوترات، لابد أن نتكلم أولا عن الكلوك، الكمبيوتر كلوك. فهذا بيكون يحدد لنا اللي هو كم ترددات للكمبيوتر، كم ممكن ينفذ لنا ايش. طبعا هذه اللي سميناها من بداية الزيرو إلى نهاية الواحد تعتبر اللي الكلوك بيريود. هذه المسافة من بداية الزيرو إلى نهاية الواحد هذا تعتبر البيريود أو تايم، له تايم معين. هذا البيريود يعتبر تايم معين. نشوف على سبيل المثال طبعا الكلوك سايكل تايم، تمام، هذا يعتبر هذا عبارة عن التايم. فمثلا نشوف معنا مثلا نضرب مثال على أساس نفهم هذا الموضوع. 5 نانو سكند. إذا كان هذا التايم مثلا عبارة عن إيش، طبعا من ضمن الأشياء اللي يعملوها أنه يقللوا في هذا التايم. قد يكون عشان يزيدوا عدد النبضات يقلل التايم للنبضة الواحدة، وعشان يزيد في الثانية الواحدة كم ممكن نعمل نبضات أو كم كلوك في الثانية الواحدة. فإذا ممكن تقلل في هذه، هذا ممكن يكون متغير التايم، هذا مختلف من ماشين إلى أخرى. فهنا عندنا نفترض أنه عندنا التايم لهذه الكلوك بلس اللي هو من الزيرو إلى نهاية الواحد عبارة عن 5 نانو سكند، تمام. اللي نسميها طبعا هذه اللي قلنا إيش الكلوك ريت، طبعا نسميها اللي هي الفريكوينسي، اللي هي بنحسبها طبعا بالهرتز، تحسب بالإيش بالهرتز. ممكن تكون بالهرتز، بالميجا هرتز، بالجيجا هرتز. فنسميها إيش الفريكوينسي. وهي بتكون عبارة عن إيش، عبارة عن انفيرس اللي هي عكس الإيش الكلوك سايكل تايم، فعكسه. فاحنا معنا كم قلنا التايم هذا عبارة عن 5 نانو سكند. فاحنا ممكن نطلع منه اللي إيش التردد بشكل عام. فنقول 1 على هذه القيمة اللي هي 5 نانو سكند. طبعا هنا 5 في النانو عبارة عن 10 أس سالب 9 سكند. فبيكون معنا عبارة عن إيش، ممكن تحسبها بالكالكوليتر بطلع لنا عبارة عن 200 ميجا هرتز. التردد بيكون عبارة عن 200 ميجا هرتز. وهذا طلعناه من خلال الزمن اللي حسبناه هنا للكلوك بيريود، وهذا الزمن اللي هو عبارة عن 5 نانو سكند. طبعا الكلوك بيريود نسميها سايكل. فإذا قد يكون بعض الأوامر تأخذ سايكل واحد، قد يكون بعضها تأخذ 2 سايكل، بعضها 3 سايكل، يعتمد على الإيش على الإيش على نوع الأمر. فنشوف مثلا، نشوف الآن نسأل أنفسنا السؤال: how many cycles are required for a program؟ كم يحتاج الآن البرنامج مثلا، كم عدد السايكلز أو الدورات اللي يحتاجها من هذه اللي هي الانتقال من 0 إلى 1، كم سايكلز يحتاج. ممكن نفترض، هل احنا ممكن نفترض انه نحتاج n cycles ل n instructions من البرنامج؟ هل هذه الافتراضية تكون صحيحة؟ لأنه ممكن يكون طبعا ذاك أنت instructions first instructions، هنا second instructions، third عدد من instructions. هل هذه الانستراكشن 1 تأخذ نفس السايكل بالنسبة للانستراكشن 2، تأخذ نفس السايكل بالنسبة لهذه، بالنسبة لهذه، بالنسبة للثالثة، الخامسة والسادسة والتاسعة وهكذا؟ هل كلها بتأخذ نفس السايكل؟ طبعا هذا الافتراض غير صحيح، incorrect. ليش؟ لماذا؟ لأنه يختلف من أمر إلى آخر. different instructions take different amount of times. فبعض الأوامر تأخذ يعني times أقل أو cycles أقل، وبعضها تأخذ cycles أقل. تختلف طبعا من ماشين إلى آخر، وتختلف العملية من أيضا من أمر إلى آخر. هذا فما نقدرش نقول إنه عدد السايكلز هو عدد الانستراكشنز للبرنامج، فهذا الكلام غير صحيح. فإذا بيختلف، لازم نحسبها حساب عشان نطلع عدد السايكلز للبرنامج الواحد من خلال حساب السايكلز لكل انستراكشن معين أو كل نوع من أنواع الانستراكشنات. وهذه طبعا بنتكلم عليها من خلال أمثلة عشان توضح هذا الأمر. زي ما نشوف الآن إنه different numbers of cycles for different instructions. يعني على سبيل المثال الديفيشن بتاخذ cycles أكثر من الاديشن.
الفلوتينج بوينت، عملية الفلوتينج بوينت تأخذ أيضا سايكلز أكثر من انتجرز. الأكسسنج ميموريز تأخذ أيضا الوقت أكثر من إيش، من الوصول للريجسترز اللي هي بنفس المكان حق المعالج في داخل المعالج، بينما هذيك تخرج انت من المعالج تروح على المذر بورد. فإذا البرنامج المعطى يحتاج على أشياء معينة، اللي هي يحتاج عدد من الانستركشنز اللي هي نسميها ماشين انستركشنز، يحتاج إلى عدد من السايكلز أو الكلوك سايكلز، تمام. يحتاج أيضا عدد كبير، عدد من الايش، من السكندز اللي هي الوقت، اللي زي ما قلنا الفريكونسي هو عكس، ممكن من خلال الفريكونسي نحصل على هذا التايم بالسكند لأي كمبيوتر. طيب نشوف بعض المصطلحات أو الفوكابلري المرتبطة بالسايكلز. طبعا في بعض المصطلحات مرتبطة بالسايكل، من ضمنها الكلوك سايكل تايم اللي هو قلنا عكسه بيكون الكلوك سايكل تايم، واللي هو عكس التردد بيكون بالسكندز بير سايكل، سكند بير سايكل. وأيضا الكلوك ريت اللي هو معدل الساعة بيكون بعبارة عن سايكلز بير سكندز، سايكلز بير سكندز، عملية عكسية. عدد الانستركشنز لكل هو سايكلز لكل انستركشن، فنختار حقها CPI اللي هي سايكلز بير انستركشنز، تمام. طبعا هنا بالنسبة للفلوتينج بوينت هو البرامج اللي تكون تطبق على عملية الفلوتينج بوينت بتكون عندها عدد السايكلز لكل انستركشن بتكون أكثر منها لبقية الانستركشنز، فبتزيد عدد الانستركشنز لهذا النوع من العمليات، لأنها زي ما قلنا عملية الفلوتينج بوينت من أعقد العمليات اللي تتم في داخل. الآن كيف ممكن نحسب السي بي يو تايم؟ طبعا احنا قلنا انه السي بي يو تايم هو عبارة عن السي بي يو كلوك سايكلز، عدد الدورات للسي بي يو في التايم الخاص بالكلوك سايكل تايم. هذا بيعطينا ايش؟ هذا بيعطينا الوقت اللازم لتنفيذ اي برنامج في السي بي يو. احنا ممكن نعوض عن، طبعا هذا عرفنا انه هو عبارة عن عكس التايم، هو عكس الفريكوينسي اللي هو الكلوك ريت، فممكن نعبر عنه أيضا بطريقة أخرى اللي هي السي بي يو كلوك سايكل على الكلوك ريت. طيب احنا نشتي الآن نعوض عن هذا أيضا، هذا بمعلومية اللي هي الأوامر، عدد الأوامر في أيضا عدد ممكن نحصل عليه عدد الأوامر في لكم سايكلز لكل أمر، فممكن نجيب هذه المعلومات. طبعا هذا ممكن ناخذه من هذا القانون، انه السي بي يو كلوك سايكل هو عبارة عن عدد الانستركشنز لكل برنامج في عدد السايكل لكل انستركشنز في هذا البرنامج، وهذا بنعبر عنه بالانستركشنز كاونت اللي هو عدد الأوامر، عدد الأنوار في عدد اللي هو عدد السايكل بير انستركشنز، عدد السايكلز لكل ايش انستركشنز. فممكن نحصل ايش الآن نعوض عن هذا الأمر بهذا القانون، فبيكون معنا السي بي يو تايم عبارة عن عدد الانستركشنز كاونتس، عدد الانستركشنز في البرنامج الواحد، في كم كل انستركشن تاخذ السايكل بير انستركشنز، كم كل انستركشن تاخذ سايكل على ايش، على التردد اللي هو لهذا السي بي يو او لهذا السي بي يو، فنقدر نحصل على السي بي يو تايم اللي أخذ في تنفيذ برنامج معين. نشوف أمثلة على حساب السي بي يو تايم. طبعا قلنا عدد اللي هو السي بي يو تايم هو عبارة عن ايش، عدد السايكلز على التردد، فهذا ممكن يعطينا ايش السي بي يو تايم. نشوف مثال، مثلا عندنا نفترض انه السي بي يو التردد حقه 1 ميجا هرتز. البروجرامز ممكن يكون عبارة عن ايش، الآن احنا ما يهمناش قد عدد السايكلز included ضمنه عدد الانستركشنز بيكون عبارة عن 45 مليون سايكلز للتنفيذ ايش، لتنفيذ هذا البرنامج. طيب كم السي بي يو تايم؟ فنحسب ايش عدد السي بي يو كلوك سايكلز كم هي، 45 مليون سايكل على اللي هي 1 ميجا هرتز، ممكن نقول أو 1 على عشان نحسبها بالتايم، ممكن كذا وكذا، تمام.
فبيكون 1 على مليون، فبيطلع معنا كام 45 سكندز اللي هو التايم اللازم للسي بي يو لتنفيذ هذا البرنامج. المثال الثاني أيضا ممكن نشوف مثال ثاني عليه. نفترض أن المعدل هنا 500 يعني أكثر، التردد حقه أكبر ميجا هرتز من الإكزامبل الأول. البروجرام ياخذ كام 45 مليون سايكلز للتنفيذ، فبيكون هنا طبعا السي بي يو تايم بياخذ ايش وقت اقل. شوف هنا مع 45 مليون على 1 على ليش على اللي هو 500 مليون ايضا، فبتحسب لك طبعا بيطلع معنا 9 من 100 سكندز. هذا بيكون طبعا الاقل. لاحظ انه هنا كل ما زاد عدد الفريكونسي، لاحظ الفرق بين المثالين، كل ما زاد التردد كل ما كان أسرع أيضا تنفيذ البرنامج. هنا 45 سكند، بينما هنا أخذ أقل بكثير من إيش يعني جزء من الثانية، ممكن نعتبره بالإيش بالمايكرو ثانية ممكن نعتبره. فهذا بيكون 90 مايكرو ثانية، 90 ملي ثانية. فبيكون معنا يعني كل ما زاد التردد كل ما زاد ليش كل ما قل التايم اللازم لحساب التنفيذ، وقت التنفيذ. نشوف مقارنة أيضا من حيث البرفورمانس من خلال هذا التايم أيضا التنفيذ. نشوف مثال. لو عندنا كمبيوتر A ينفذ البرنامج في 20 سكند، والكمبيوتر B ينفذ في 10 سكند، هنلاقي انه هذا اسرع، البي اسرع من الايه، يعني تقريبا مقدار الضعف، يعني السريع منه اسرع مقدار ضعف الايه. فكيف نحسب هذه العمليه؟ طبعا زي ما قلنا انه البرفورمانس للكمبيوتر A او الكمبيوتر B بيساوي 1 على الاكسكيوشن تايم. معنى هذا الاكسكيوشن تايم معطى هذا الوقت اللازم لتنفيذ البرنامج 20 سكند بالنسبه للA و10 سكند بالنسبه للB. السي بي برفورمانس للبي طبعا لانه هو ابطا، فنبدا في الابطا. البي بيكون عفوا الاسرع، نقسمه على ليش السي بي يو الخاص بالبرفورمانس على البرفورمانس الخاص على اللي هو الاي. تمام. فبيكون معنا 1 على 10 اللي هو للبي، قسمة 1 على 20 بيطلع معنا طبعا اللي هي 20 على 10، وهيكون معنا البي أسرع من الA بمقدار الضعف. بي بمقدار الضعف أسرع من الكمبيوتر اللي هو الA. نشوف الآن كيف نحسب اللي هي السايكل بير انستراكشنز لكل انستراكشنز. كم عدد السايكلز للانستراكشنز؟ يعني مثلا نفترض انه هذا الاكزامبل معنا للبروسيسور 100 انستراكشنز، طبعا مقسمة كالتالي: 25 من هذا الانستراكشنز لللود والستور، تحميل والخزن. طبعا كل واحدة من هذه تأخذ 2 سايكل، كل واحدة من هذه الأوامر تأخذ 2 سايكل. 50 instructions اللي هي الانتجرز ال ALU بيكون عبارة عن كل واحدة تأخذ 1 سايكل، وأيضا 25 instructions تأخذ البرنش، وكل واحدة منها تأخذ 2 سايكل. لو جينا نحسب عشان نحسب الآن السايكل بير انستراكشنز، ممكن نضرب هذه القيم اللي هي هذه القيم اللي هي السايكلز لكل نوع من هذه الأنواع في الفريكونسي اللي هي 25 من 100 50 من 100 25 من 100، بحيث تطلع لنا السايكلز بير انستراكشنز. ف25 من 100 في 2 سايكلز زائدا 50 من 100 في 1 سايكل زائدا 25 من 100 في 2 سايكل، وهذا بيطلع لنا اللي هو 1.5 سايكل بير انستراكشن. نشوف الآن بالنسبة نقارن من حيث السايكل بير انستراكشنز بين أكثر من كمبيوتر. نشوف المثال هذا. عندنا مثال آخر بيكون معنا الانتجرز 50% 1 سايكل، اللود 20%، تمام، تاخذ هذه 5 سايكلز، الستور 10% تاخذ، طبعا لازم يكون مجموعهم كام 100%، صح؟
هيكون معنا 1 سايكل، والبرنش 20%، 2 سايكل، يعني هذه 50 70 80 90 100، بيكون معنا كم؟ 100%. وهذه عدد السايكلز لكل نوع من الأنواع، لكل نوع من هذه الأنواع. طيب هذا نسميه الكمبيوتر اللي هو البيس أو الأساسي الكمبيوتر، نحسب السايكل بير انستركشنز. تمام. فطبعا معنا 50%، أن نقول 5 أو 50% في 1 عدد السايكلز، زائدا 20% في 5، زائدا 10% في 1، زائدا 2 أو 20% في 2. وهذا بيطلع لنا عبارة عن 2 cycles per instructions. هذا بالنسبة للبيس. طيب الآن نشوف لو عملنا تحسين في هذا النمط من السايكلز، يعني عملنا نوع من التغييرات أو improvement أو تحسينات، فعلى 2 كمبيوترات. جبنا الكمبيوتر الأول وحسنا فيه في البرنش، بحيث قللنا من عملية الكوس حقه إلى البرنش، بدل ما كان 2 سايكل خليناه 1 سايكل. تمام. والكمبيوتر الثاني استخدمنا اللي هي عملية reducing لللود. تمام. اللود خليناها بدل 5 خليناها 3 سايكلز. فبنشوف نحسب كم سايكلز ونشوف أيهما أفضل. طبعا كل ما كان قل عدد السايكلز كل ما كان أفضل الكمبيوتر. فنشوف في الآن مثلا احنا قلنا الآن قللنا في إيش؟ في عملية السايكلز للبرنش اللي هي هذه، صح؟ فبيكون معنا يعني إذا هنا بنحسب هذه فقط بواحد، الأولى زي ما هي نفس هذا هنا تقريبا نفسه، هنجيب هذه القيمة نفسها، ثم نقول هنا بدل هذه الاثنين 1، صح؟ هذا التحسين. فبيكون معنا القيمة الناتجة هي 1.8 سايكلز، أقل من 2. فإذا هذا المفروض أنه يكون إيش أفضل. البي حسنا فيه فين؟ في عملية اللي هي الفاستر داتا ميموري تو ريديوس لود، فخلنا بدل 5 سايكلز أخذت كام عشان نعمل لودينج؟ بيكون 3 سايكلز. فإذا بنغير فين؟ في اللي هي الثانية. هذا الأولى زي ما هي، والثانية بدل 5 نخليها 3، والقيم الباقية نفس الإيش البيس. فبيطلع لنا 1.6 سايكل بير انستركشنز. طبعا أفضلهم أيهما؟ أي أفضل هذا الأنواع؟ اللي هو أقل، اللي هو هذا، ممكن نقول أفضل الثلاثة. فإذا ال A بيكون عبارة عن 1.11 faster than base، وأيضا هذا يعني زي ما قلنا نفس الحساب الأول ممكن تحسبه، والبي أيضا 1.25 faster than base. ممكن تقسم القيمتين على بعض فيطلع لك كم مقدار الأفضلية. فإذا هنا طبعا إنه هذا أفضل من هذا وهذا أفضل من الإيش السابق. المقياس الآخر اللي يمكن نستخدمه لقياس كفاءة الكمبيوتر اللي هي MIBS Millions of Instructions per Second. فممكن نحسب هذا المعدل فنشوف على أساس كم القيمة، وممكن نقارن بين أكثر من كمبيوتر من خلال هذه القيمة. طبعا في معنى باقي هذا الجزئين اللي هو MIBS Millions Floating Point Operating per Seconds. فبنشوف هذا النوع الأول اللي هو Millions of Instructions per Seconds ونحسبها. طبعا بيكون عبارة عن قيمة Instruction Count على الزمن التنفيذ. فنشوف مثال معنا. لو قلنا هذا البرنامج عبارة عن ينفذ 3 مليون Instructions في 2 seconds has ال MIBS rate of 1.2. تمام. طبعا كيف نحسب هذه القيمة؟ ممكن نحسبها عندك instruction count من هذا كمثال الآن. instruction count اللي هي 3 مليون 3 في 10 أس 6 على 2 في 10 6، فهذه بتروح مع بعض يبقى 3 على 2 بيكون عبارة عن 1.5. هذا المعدل الريتنج للمليون instruction per second. طبعا هذه من ميزاتها انها واضح ممكن تحسبها بشكل سهل easy to understand. بالنسبة لعيوبها انه ممكن ما تعكس لناش الاداء الفعلي
الكمبيوتر. بينما انه يعني بعض الأوامر ممكن تكون ايش تنفيذها أفضل بشكل نشوف مثال آخر لحساب هذه المقاييس. نحسب cycle per instructions كم يكون هذا المعدل، وأيضا المليون instructions per second لمعالج التردد حقه 250 ميجا هرتز. وأيضا عبارة الأوامر أو هذا المعالج عبارة عن الجدول التالي اللي هي الخاصة بالALU عبارة عن 50%، وتأخذ 1 cycle per instruction، واللود 20% 5 cycles per instructions، والستور 10% و3 cycles per instructions، والبرانش 20% و2 cycle per instructions. حنشوف أول شيء نقيس أو نحسب اللي هو cycle per instructions. وطبعا زي ما قلنا حسبنا في أمثلة سابقة حيكون معنا عبارة عن اللي هي القيم cycles per instructions مضروبة في الفريكونسي اللي هو 50 من 100 وفي هذا الانستركشنز. يعني هنا بيكون معنا السايكل بير انستركشنز 50 في 1 اللي هي القيمة هذه في 1 سايكل بير انستركشنز، و20 ممكن طبعا نحسبها بالشكل هذا وطلع لنا لكل انستركشنز اللي هي كم عدد السايكلز لكل الانستركشنز. أو ممكن نعملها زي ما كنا نعمل في الأمثلة السابقة اللي هي 5 من 100 نطلع المعدل لكل الانستركشن بشكل عام. فبيكون لو قلنا نحسب الانستركشنز الآن لكل الانستركشنز كم سايكلز، يكون معنا عدد اللي هي 50 في 1 زائدا 20 في 5 زائدا 10 في 3 زائدا 20 في 2. فهذا بيطلع لنا 220 سايكل لكل ليش 100 انستركشنز. يكون عدد السايكلز الإجمالي كام؟ 220 سايكل. لو جينا نحسب الآن نقسمها على 100 بيطلع لنا كام؟ 2.2 سايكلز بير انستركشن لكل انستركشن. تمام، هذا المعدل اللي هو 2.2. هذا بالنسبة لي ليش المعدل اللي نسميه سايكل بير انستركشن. نحسب الآن المقياس الثاني اللي هو مليون instructions per second، ويكون معنا الكلوك ريت على الكلوك cycles per instructions في 10 أو 6. فهذا طبعا ممكن الكلوك سايكلز عندك الكلوك ريت معك عبارة عن 250 ميجا هرتز على 2.2 في 10⁶. طبعا هنا نحول هذه إلى 10⁶ هرتز، وحنقسمها على هذه القيمة بيكون معنا 250 على 2.2 بيكون معنا 113.7 instruction per second. نشوف آخر measurements اللي هي مليون floating point operations per second، ونشوف كيف نقيسها. طبعا هتكون عبارة عن العمليات اللي هي الخاصة بالفلوتينج بوينت على الاكسكيوشن تايم. هذا طبعا نشوف نفترض انه معنا برنامج ينفذ كم 4 مليون floating point instructions في 5 seconds، وهذه بيكون عبارة عن كم المعدل حقها بيكون عبارة عن 8. وممكن تحسبها طبعا 4 في 10⁶ على 5 في الاكسكيوشن تايم في 10⁶ حيطلع لنا القيمة اللي هي 0.8. طبعا هذا سهل انك تقيسها، لكن العيوب حقها انها ممكن ما تعكسناش البرفورمانس، لانك انت تقيس اصلا عملية الفلوتينج بوينت لحالها زي كما كان الحال بالنسبة للمليونز فلوتينج بوينت بير انستركشنز. ما مليونز اللي هو نقصد في المليونز انستركشن بير سكند. فهذا طبعا نفس الفكرة، لا يعكس الواقع بالنسبة للبرفورمانس، لأنك أنت تحسب نوع واحد من الأوامر بينما تتغافل عن بقية الأنواع من الانستركشنز.
طبعا الواجبات إن شاء الله سترفع لكم في نظام ال MS، وهناك أيضا بعض المواقع واللينكس اللي يمكن ترجعوا لها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.